المنبر لهذه المناسبة. طبعا أرفع أسمى آيات التهاني لسيدي صاحب السمو الشيخ صباح الأحمد وسمو ولي عهده وجميع أفراد الأسرة الحاكمة في الكويت آل صباح، وشعب الكويت وطني الأغر الأشم شعب الكويت، وإلى أحبابنا في المملكة العربية السعودية وكل الأصدقاء والأشقاء اللي كانوا معنا وانطلقوا من هذه الأرض المباركة لتحرير بلد الكويت. قصيدة بعنوان كويت المجد. يا شموخ الأرض، يا عز العرب، يا كويت الخير، يا أرض السلام، يا شموخ الأرض، يا مجد العرب، انخفق قلبي زيادة ما يلام، انتساس الحب عطية من وهب، يا بلادي دوم أرض عز وآم، جود أبو ناصر حكيم انكتب، ربي عزك ربي عزك يا معز شعبك تمام، هو مير بلادنا هو مير بلادنا للخير هب، بلعد الحكمه سلم عالي المقام، شيخنا نواف للعليا كسب، الشدايد دوم يقهرها الهمام، للشهيد المجد للشهيد المجد وبدمه كتب، يا وطن تفداك روحي لك وسام، الوطن غالي الوطن غالي الوطن غالي وضحى ما تعب، في ميادين الوغى صقر وحام، يا علم رفرف يا علم رفرف وفدوه لك سبب، انت رمزي يا وطن فيك الهيام، افتخر بك افتخر بك يا كويت المجد حب، افتخر بك يا كويت افتخر بك يا كويت المجد حب، مستقله عيد نصرك كل عام، مستقله عيد نصرك كل عام، مستقله عيد نصرك كل عام، احمل الاشواق حبي ما نضب، احمل الاشواق حبي ما نضب، في عروقي لك ولا جاري غرام، انت شمس الحق والظلم انحجب، انت شمس الحق والظلم انحجب، والشعب مخلص جلوا عنك الظلام، نورت الكويت والبلبل طرب، سالم الخطوات من صلى وصام، بالعلوم والثقافة والأدب، الوطن أفعال نبني مو كلام. سلامتكم. يا سلام. الله يا سلام. يعني قد إيه وصلتينا حبك للكويت وقد إيه الوطن عظيم وجميعنا نفخر.